الإجراءات المتخذة من طرف الحكومة لإصلاح محيط المقاولة للنواب المحترمين محمد الدول، عربية قسام، شفيق رشادي، إبراهيم شركاوي، فاطمة أبو إحسان، محمد عثير، ومبارك بوعيدة من فريق تجمع الوطني للحرار. تفضل السيد النائب المحترم. بسم الله الرحمن الرحيم. شكرا السيد الرئيس، السيد الوزير، السادة الوزراء، السيدات والسادة النواب المحترمين. السيد الوزير، لقد وضعت الحكومة بين أولوياتها إصلاح محيط المقاولة على جميع المستويات: المؤسسي، التنظيمي، القانوني، وذلك من أجل مساعدتها وتأهيلها لربح رهان المنافسة. هذه المنافسة كما تعلمون السيد الوزير التي ستشتد مع دخول اتفاقية الشراكة مع الاتحاد الأوروبي واتفاقية التبادل الحر مع أمريكا حيث تنفيذ. وأمام الصعوبات والإكراهات المتعددة التي لا زالت تشكو منها المقاولة المغربية ولا سيما الصغيرة والمتوسطة، نسائلكم السيد الوزير أولا عن تقييمكم للإجراءات والتدابير المتخذة من طرف الحكومة من أجل تحسين المحيط الذي تعمل فيه المقاولة. ثانيا عن الإجراءات والتدابير التي تنوون اتخاذها من أجل تحسين ظروف تنافسيتها وفي أفق الاتفاقيتين المذكورتين. والسؤال الثالث والأخير سيد الوزير عن التحفيزات المتخذة من أجل استقطاب رؤوس الأموال وإنعاش الاقتصاد المغربي. وشكرا سيد الوزير. شكرا. جواب السيد الوزير. شكرا السيد الرئيس. السادة النواب محترمين، أشكر السيد النائب على طرحه لهذا السؤال، وأبدأ بنقطة أساسية أنه خلال السنة الماضية أو يعني ابتداء من شهر فبراير 2003 قامت وزارة الصناعة والتجارة آنذاك بدراسة 14 دراسة قطاعية تهم مجموعة من القطاعات، 14 قطاع التي نعتبرها قطاعات استراتيجية، يعني النتائج كلها تتكلم عن نقط مشتركة التي تعاني منها الصناعة في المغرب والمقاولات بالخصوص. حددناها في 5 أو 6 نقط. أولا هي تتعلق بالبنية التحتية الاستقبال، يد عاملة مكونة، الولوج إلى التمويل المالي الأبناك، يعني البحث وتطوير الإنتاج، ثم اللوجستيك. هذه هي المشاكل الأساسية التي تعاني منها المقاولة، وقد وضعت استراتيجية خاصة لمواجهة هذه المشاكل قصد مساعدة المقاولة في هذا ما نعتبره المحيط الخارجي. فيما يخص النقط الأخرى، هناك سياسة صناعية الآن هي في قيد الدراسة لمواجهة أو مواكبة المقاولة من اليوم إلى سنة 2010 للخروج بالصناعة المغربية وتطويرها والمقاولة الصغرى والمتوسطة التي تشتغل في كل الميادين. هذه السياسة الصناعية، أول مرة نتكلم عن سياسة صناعية في المغرب. عندنا استراتيجية واضحة، الأهداف ديالنا واضحة، مقاولة ذات تنافسية عالية. فيما يخص الشق المتعلق باتفاقية التبادل الحر، نعتبره كذلك يعني هو واحد تحفيز جديد للمقاولة المغربية على مستويين. المستوى الأول هو سيمنح للمقاولة المغربية إمكانية شراء المواد الأولية بأثمنة جد منخفضة، ويتيح للمقاولة المغربية أن تشتري مواد أولية تساهم في الإنتاج محليا، يعني التحويل. ثم كذلك تعتبر هذه الاتفاقية التبادل الحر تنويع للسوق بالنسبة للمقاولة المغربية قصد التصدير، لأنه نحن نعتبر أن القيمة المضافة للمقاولة المغربية في إطار الإنتاج الداخلي إذا لم تحدث قيمة مضافة فلا يعني الهدف من وجودها غير صالح. فحتى تكون هذه المقاولة ذات قيمة إضافية أو الإنتاج ذا قيمة إضافية، فلا بد من توفير كل الشروط. هذه الشروط هذه تم الآن، يعني يتم توفير بعضها، البعض الآخر في الطريق. الشق الأخير والمتعلق بالتمويل، السادة النواب يعرفون أن هناك مجموعة من الصناديق التي تمول كل الأنشطة الاقتصادية في المغرب عن طريق يعني الدعم وتحفيز المقاولات المغربية والأجنبية كيفما كان نوعها. أذكر على سبيل المثال صندوق الحسن الثاني من التنمية الذي يساهم في ثمن شراء الأرض ب 50%، 30% في البناء. كذلك صندوق تأهيل الاقتصاد، صندوق فورتكس، يعني واحد مجموعة الصناديق
الموجوده حاليا رهن اشاره المقاوله المغربيه. شكرا. تعقيب السيد النائب، تفضل. شكرا السيد الوزير على الجواب ديالكم. قمت بتشخيص فعلا ديال المعيقات للمقاوله المغربيه ولا سيما الصغيره والمتوسطه، ولكن هذا التشخيص اين الدواء؟ لان المشاكل اللي تكلمت عليها لا التمويل ولا العقار ولا التحفيزات الاخرى لا يعني باقي ملموسه على ارض الواقع. المقاوله ديالنا مغربيه لا زالت تشتكي من صعوبه ولوج التمويل الابناك كتوضع شروط تعجيزيه لا تستطيع المقاولة المغربية الوصول إليها، ونأخذ بعين الاعتبار ولا سيما المقاولة الصغيرة والمتوسطة. تعرفوا السيد الوزير بأن هذه المقاولة الصغيرة والمتوسطة هي اللي كتخلق فرص الشغل، ماشي الشركات الكبرى، وهذه الشركة هي اللي كتساهم بحد وفير من القيمة المضافة للاقتصاد الوطني. وكذلك فيما يخص البنية التحتية، جل المناطق الصناعيه اللي تقام بالتجهيز ديالها يعني غير مشغله، لان حتى التجهيزات اللي تدار فيها غير صالحه وتتبقى دون يعني متناول المقاولات. وهناك السيد الوزير كذلك الغرف الصناعيه اللي مديوره باش تآزر هذه المقاوله. الغرف الصناعيه وكان سبق لنا حطينا سؤال في هذا الميدان، هي مشلوله الايه دي. كما كتعرفوا السيد الوزير واحد العدد من هذه الغرف الصناعيه اليوم باقي حتى الميزانيه ديالها ما توصلت لنا، وحنا فسميتو في نصف السنه. وكيفاش بغيتوا هذه المقاوله تخدم وحنا معولين عليها باش سميتو ترفع التحديات ديال المستقبل وتحل المعضله ديال التشغيل وتحل واحد العدد ديال المعضلات. اذا السيد الوزير بغينا ماشي التشخيص، بغينا الاجراءات العمليه اللي غادي تدفع هذه المقاولات تدفع بها لقدام. وشكرا سيد الوزير. شكرا للسيد النائب وشكرا للسيد الوزير على مساهمته. ونمر الى قطاع التكوين والتلفزيون. تفضلوا سيد الوزير. شكرا سيد الرئيس، شكرا على اريحيتكم. سيد الرئيس، فقط انا لما قلت عمليه تشخيص وقلت هناك سياسه صناعيه ل 2010 معنى انه هناك حلول لكل المشاكل التي تم يعني تحديد المشاكل اولا، لانه فيما سبق كان الكل يتحدث عن مجموعه من المشاكل وما كناش كنعرفوا المشاكل الهامه والمشاكل الهامشيه. اليوم حددنا المشاكل ووضعنا استراتيجيات قطاعيه لكل قطاع. هناك حلول استراتيجيه. على سبيل المثال المناطق الصناعيه، هناك برنامج لتاهيل المناطق الصناعيه والتمويل ديالو من صندوق الحسن الثاني للتنميه. هناك يعني فيما يخص المسألة ديال التمويل، هناك الآن الأبناك وعلى رأسها بنك المغرب هو الذي يتولى مهمة دراسة تسهيل مأمورية المقاولات لولوج التمويل إلى غير ذلك. شكرا سيد الوزير.